طبعا شرحت بأول فيديو بالقناة، بس كان الشرح مو زين لأن أنا يعني أول فيديو بالقناة تعرفون انتم. فراح نشرح لكم شلون تسوون Pojav Launcher أو ماينكرافت الجافا. أولا تروح تنزلها متجر، تكتب Mojo Launcher، هذا ثبته، تنتظره يثبت. طبعا والله ما نزل Pojav Launcher، تطب عليه. طبعا تسوي حساب، هو شلون يجيك؟ راح يجيك هيج، فانت شو تقول له؟ log out هيجي، وتكتب اللي يعني اسمك. يعني انا هسه راح اكتب، اظل اكتب ثالث خيار. طبعا انت راح يسوي هيج، يصير لك انت نزل هذا الاصدار، بس دوس له ابدأ اللعب. بس اني ما اريد هذا الاصدار، يعني مو ما اريده، وانما اني ما احتاج هذا ال launcher. يعني ما تعرفون شنو ال launcher هسه يعني المبتدئين. فراح نزلت هذا الاصدار، هاي كلش قديم. هاي الخطوة اختيارية، لا تسووها، ها هي يعني انا سويتها لان ما اريد هذا يعني ال launcher. انتم نزلوا هذا الاصدار او تريدون تنزلون، يعني شلون اقول لكم، شوفوا تروحون هنا وتنزلون، تنزلون اصدارات نهائية، وهذا اخر اصدار، هذا اقدم اصدار، ويعني بس يعني شو اسمه، وهنا وها هي هنا اسم الاصدار، ويعني هاي بعد ماكو شي. هنا Fabric، وهنا Forge. ما يعرف شنو ال Forge شوفوا المقطع اللي قبل هذا. و Neo Forge mod، new modpack، راح انصحكم modpack يخبل تنزيل، يعني ما يحتاج يعني الواحد يقول نظوري شو اسمه ما حمل. وهنا العوارض من السوالف اللي شرحت لكم بأول فيديو. وهنا تخصيص، يعني ما عندنا هنا شي. ف الطوب و okay. وهنا طبعا هذا كلش اصدار قديم، يعني مو تقولون لي نظور احنا ما طلعنا مثلك. وهنا وصلنا لنهاية الفيديو. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا like واشتراك، وان شاء الله نشوفكم يعني بالفيديو الجاي ان شاء الله. ويلا في امان الله.